مين؟ انا جاي اتفسح مش جاي اصطاد. تعال. ايه يا عم انت عمال ايه؟ ما لازم قبل ما تتعبوا قبل ما تهنجوا. ولا مغمض ولا لا ده فيديو. فيديو؟ وفين؟ الراجل ده في الحمام ولا فين؟ جه كله جه. جوه البيت. استاذ محمد حد قال على راسه؟ تعالى بالعفريتة تعالى. الله ينور. ولا بقى عاوز امشي؟ تروح فين؟ نوقف بقى، نوقف الفيديو. توقف الفيديو ها؟ هنلف عشان اوقف الفيديو. ولازم الف؟ اه والله فكر. الموضوع كبير. ها يا نهار، كده ماشي شغال.